تخيلوا معايا ريحه دايرة مليار واكثر من 500 مليون. 1,400,000 يورو. نشرح لي هاد الريحه، عاد نوريوها ليها. هذه بارفان كتجي بال demande، كيجي عندك العطار حتى للدار، كتختار les notes اللي بغيتي نتايا، ولا ما عجبكش يعاودوا يبدلوها. شوفوا دابا الريحه. الغطا خاتم، تياخذ لك المقاس ديال صبعك، و collaboration مع شومي. راه ما يمكن. عرفتي شحال تشري لي من فيرما؟ تشري لي شي 700 فيرما ونشم ريحه التراب، ريحه التراب حسن ليا. دابا انت هذا اللي غيشري هاد الريحة غيعطيها لشي واحد، كل رشه ببارطمه. ما يمكنش صاحبي، واو. شنو هذا اللي غيشريها؟ شنو خصو؟ كيفاش خصو يكون يفكر؟ شي prince وشي شيخ. وبعدا هادي راه غير لا، شوفوا ال magasin كيفاش دايرة باش تاخذوا فكره. راه داكشي الهربه، اقدم دار عطور في العالم. واه، شوفوا كيفاش دايره. شوف، اقسم بالله تعرق، والله حتى الريحة غلا مني. باغي نقول لكم مستقبلي في هاد الريحة ساعة لا غلا مني انا. صور صور. شنو؟ شوف شوف، ويلي ويلي، لا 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 لا، انا غندخل لكم ال VIP. هذه 22 حبه في العالم. 22 حبه في العالم، واه، شحال دايره؟ 100,000 درهم، يعني شي 27 مليون. 27 مليون بارطمه. واه، والله حتى بارطمه و collaboration مع بومير وبكارات هذه. هذاك الشيء راه ما فهمتوش، قالت سميات. المهم des stars غالي. شوف، راك تخلص، عطيني رشه ريحه، راه عرق. واو واو، ما يمكنش. غندير دابا انا هادي، غندير منها. ها انتم، مليون. شكال اصاحبي؟ هي مع فيا الريحه، حسيت بحال ريحتي اللي عطات، ريحه القط، ريحه الصنان، المقايل الاخر. شنو تيعجبك في les parfums؟ شنو، باردة ولا حلوة زعما؟ باردة. انا شو عمرها دخلت لي القضية ديال الريحة ديال الصيف، ريحه ديال البرد، باردة حلوه، ما خصهاش ريحه وصافي تغطي عليا ريحه العرق ديالي. الله، لا تنشم. السينة. واش غتزيد شي واحدة اخرى؟ يكون عطيتيهم ليا فلوس. هذه جوج.